بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص. आयत नंबर 1। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. कहो कि قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد वो لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. अल्लाह है। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. जो यकता है। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. कहो कि वो अल्लाह है जो यकता है। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.